شلونك يا خي ام مهدي؟ مشتاقت ليك. هلا يوم سعدية، شلونك؟ انا الاشواق، انت شكو ماكو؟ كل شي ماكو، بس خابرتك اريد اقول لك معزومين انت ومهدي على الغداء، تمام؟ اي يا خي، ان شاء الله ان شاء الله، الله وياك الله وياك. يما مهدي. ها يمه. قوم اسبح وغير ملابسك، خالتك ام سعدية عازمت على غدا حتى نروح لها. يمه انا ما اروح وما اسبح وما ابدل ملابسي. ولك شنو ما تروح؟ شقل لخالتك؟ مو عيب؟ تقوم تسبح وتبدل، لا اقوم انا اسبحك، فهمت؟ يلا قوم. يمه ما اسبح وما اروح، فوت حالي. انت الظاهر مو مال عين ويا غاتي. يمه. قوم قدامي قوم. قصة يمه. لا شلع زاناتك، يلا امشي قدامي، اليوم انا ابدا اسبحك. يمه عيب. عيب؟ 9 اشهر شالتك ببطني، تستحي من عندي؟ امشي طب قدامي. يمه هسه انا طفل؟ يمه يمه الماي حاصله جلدي. شب شب. يمه صدق كذب، ما كيفك يمه يمه، عيون عمد. شب شب، الوسخ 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 اللي نزل من عندك حتى المجال انسدت. الله اكبر. بويا حي، اخوك ايش ما عمل وياك؟ هذا منو؟ هذا قزارة ولا قزارة؟ تعال. جبار، بس انا عليه من خايف منه، خلي اروح له وش يصير خلي يصير، انا اول وتالي مبسوط. هاولك ايش رايد؟ ثواني ثواني. هاي يوم تقول لك. ها وياك. هسه انا اعلمك. لا يلا، ما هي القامة. اي هم زين، القامة ما هي. يلا وليك ايش رايد من عندي؟ عندي الشغل، لا تعطلني. اوقف اوقف. ولك لقاها. اوقف ولك، تقلد سرسري، السرسرة لها. الله، شوف هسه الدشداشه قاعد عليك تخبل. يمه ما اريد الدشداشه، اريد صروال وقميصي. اسكت، صروالك وقميصك لازقات على جلدك من الوسخ، قوة نزعتك ياهن. كان دشداش ابوك ايش فيها الله يرحمه؟ دشداشة ابوي؟ اي دشداش ابوك الله يرحمه، هي هاي اخر دشداشه لبسها وتوفى. صدق اخر دشداشه لبسها؟ تريد تخلصين مني انت؟ ده يلا يلا مشينا البيت، خالتك منتظرينا، خلينا نلبس عبايتي ونروح. ولك راح اروح البيت خالتك، مو تظل تشفص، اذا ظليت تشفص اشلع داناتك. اقول لك يمه، وين صارت خالتي؟ اشو تاخرت، حتى الغدا برد. يا يمه يجوز هسه جايين بالطريق. يلا هاي ندق الجرس، قوم فتح الباب، يمكن هم جو. فراولة، ولك بويا فراولة. ها بابا، قول ايش رايك؟ بابا ما تعطيني تليفون، خلنا نخابر هالمضمد وعساها بخت مهدي. ليش بابا، مو نقذك من الموت؟ ولك يا نقدني غير كسرني، لو ميت احسن لي. امشي جيب التليفون. يلا رايح. امشي. بنات اخر وقت، سبحان الله، والله كان ابونا من يزمخ علينا هيك نتناكث. شنو هاي البنات؟ يما وين صار الاكل؟ مو صار لنا ساعة قاعدين. لو مقليت لنا باذنجان وطماطه عندهن، مو احسن من هاي العزيمة العاويه؟ ولك وبنفس الدنيا يعطي مجال، عيب. هاي يا خالة جعت، هسه يجي الاكل. وليش سعدية، وين صار الاكل؟ اي يما جيت. تفضلوا عيني. يلا ماما تعالي اكلي. هذا الاكل منو طبخه؟ انا طبخت، ايش بيه طيب؟ ليش تكذبين؟ مبين الدجاج مال مطعم وداقه بيه شمس لما صايح الغوث. ولك اكل وسد حلقك. يما شلون اكل وانا ساد حلقي؟ او تعشش، اكل اكل وانشب. المع المع، صل على محمد بويا جير. شنو هاي؟ هذا. هلا هلا. ولك مهدي تي تاخذ فراوله وانا موجودة تشرب هذا السحير الا خليك تجينا طاير. هاك محمد اخذ. وش العوبه غير تعطي له كبيرة والمرة؟ اسف خال اخذ. عوبه تظلين طول عمرك عوبه. مو قلت لك عوبه؟ هاك ماما. شنو هالطعام اللي بيه هذا؟ وخري شنو هاي؟ شنو هاي؟ ايه اشتغل السحر، بقى بس ما يرش بابهم ويجينا طاير. اخ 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 حجي طابت ايدك ايش بعد عينك؟ اخ يا ابوي. اخ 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 على كيفك على كيفك على كيفك. ادري راسك مستطيل ايش بيك؟ والله ما اتوجع الوجعه غير راعيها. حجي شو شعر قصتك هذا كله واقع. هاي من الماسحه، اقصد من الكهرباء. حجي هاي مو مال كهرباء، بيبسينك تيبس. انت شلك شغله وشلك بهالفضول هذا؟ كملت؟ يا حجي كملت. الزم هاي اجرتك، يلا الله وياك. اذا ما طلع واحد باسطك من ورا هذا اسلوبك الخايس انا كل شيء ما بتيهم. اطلع برا اطلع، راسك تقول رقيه ايرانية، اطلع. بطرونك ابو الجعب، ولا لقيت واحد ب 2024 لابس بطرون ابو الجعب. هاي دشداشتك مصفى متروسه حمضين، قوم اغسلها قوم.